الشخص أن يصير عالما، أن يصير من العلامة، وتراه في الفتن تيجي وتيقول لك أنا وأنا، وأنت راك ناعس، نهار كامل وأنت ناعس، إما بين نوم وبين تجارة، وسبحان الله تتبان لك يلا معنا المجالس العلم، والله عندي تجارة، يلا معنا الكذا، والله عندي واحد الأمر خاصني نديرو دنيوي هنايا، والله يعني ما ناعس خاصني نعس. طيب لما تجي الفتنة تتلقى شنو أول واحد تيهدر هو هذاك اللي قال لك البارح بأنني شنو، بأنني راني مشغول بالدنيا. والله هادشي راه وقع، وهادشي انايا عشتو، هادشي عشتو. واحد تيقول لك راني مشغول بالدنيا، والله يغفر لينا ما تنجيوش. لما جات الفتنه صار هو الطالب علم، هو طالب علم، صار هو الطالب علم، بل احدهم قال غادي نمشيو عند الشيخ فلان وهو لا علاقه له بالعلم. وهذا مما يعني تنتكلموا على العلم والعلماء والتلبيس، ويلبسون الحق بالباطل والباطل بالحق وكذا إلى غير ذلك. فلذلك لا بد أن يعتني الإنسان بالعلم، ومن أراد كما قلنا العلا سهر الليالي ولن ينال هذا العلم براحة الجسم، ومن أراد الراحة شنو ترك الراحة. وهذا صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ونكمل قبل الظهر بإذن الله بنصف ساعة بإذن الله، نكمل هذا المتن، ثم بعد ذلك نأخذ بعد الظهر متن الوسائل المفيدة للحياة السعيدة. آمين وإياكم. آمين وإياكم.